الملاحظ هنا ما شاء الله في الجودة بتاعت الشاشة ال LCD المستخدمة ممتازة، الريزوليوشن بتاعتها عالية، الإضاءة بتاعتها ممتازة زي ما انتوا شايفين. حسب الاختيارات ان السويتشز اللي هو السنوز اون او براير تايمز اون او المنبه اليومي اون، بالاضافة للفوليوم ان هو اون. كل ده بيظهر لك ايه الاوبشنز اللي موجودة. يعني ده الايقونة بتاعت الاذان، ده الايقونة بتاعت المنبه بتاع الفجر، ده الايكون بتاع المنبه اليومي، وده الايكون بتاع السنوز. لو انا عايز اظبط المنبه مرة واحدة بدوس لونج بريس على الست وانا في الوضع العادي بتاع الساعة. هلاحظ هنا ان ظهرت لي الايكون بتاعت منبه المرة الواحدة one time alarm. عايز اتحكم فيه بدوس له set on و off. لو دوست on ودوست set هيقول لي انت عايز المنبه يبقى الساعة كام، واظبط الساعة والدقيقة. اختار التون، الصوت بتاع المنبه. أصبحنا وأصبح الملك. بسم الله الذي لا يضر مع. زي ما انتوا شايفين كده انا مفعل الاذان بتاع الصلوات بالاضافه للمنبهات كلها. الاذان، منبه الفجر او منبه الصلوات المختلفه، منبه اليومي للعمل، منبه المره الواحده، وخاصيه السنوز. طب انا عايز اغير اي اعدادات. التحكم في الساعه الواجهه بسيطه جدا عن طريق الاسهم والست. فكده انا نقلت على التاريخ الهجري، تمام، سواء بالاسم اسماء الشهور او بالارقام اللي هو جمادى الاولى وهكذا. دوس على السهم اللي هو الاب، هيقول لي انت فاضل لك 4 ساعات و19 دقيقة لصلاة الظهر، لان صلاة الظهر في 12 و3 دقايق. يجيب لي مواقيت الصلوات لهذا اليوم: العصر، المغرب، العشاء، الفجر، الشروق وهكذا. تمام. هنا انا اقدر اغير السيتي عن طريق الضغط على زرار الست، ضغطة طويلة مستمرة. الدولة سعودي ارابيا، ادوس ست الرياض. تمام. لو انا حبيت ان انا اشغل منبه قبل اي صلاة بدوس على الست، هيقول لي ان هو في حاجة اسمها ظهر الارم. اقدر اخليه ان هو يأذن وقت الصلاة او بعد بدقيقة مثلا، او اخليه اوف، او اخليه قبلها بدقيقة. تمام. زي ما احنا قلنا لو المنبه في نفس الوقت الاذان بتاع الصلاة يبقى الاذان مش هيأذن، مش هيشتغل، لان هو مش هيشتغل الارم واذان في نفس الوقت. فانا بعمله اوف. نفس الكلام ده ينفع يتعمل لكل صلاة، زي مثلا اذان للشروق، اذان للفجر. تمام. بتختار اللي انت عايزه وبتظبط الوقت. منبه يشتغل بعد الاذان بكم دقيقة. تقدر طبعا ان انت تتحكم في اون و اوف. هنا لو حبينا ان احنا نعمل تعديل للوقت، حبينا ان احنا نعدل الوقت او التاريخ، طبعا بيورينا هنا برضه الشهر كتابة وارقام بحيث ان ما يبقاش فيه لخبطة. بالنسبة للالارم، ده الالارم اليومي ديلي الارم. بيوريني هنا ان هو هيدن الساعة 6 صباحا جميع ايام الاسبوع. فعايز اعمله 6 بدوس ضغطة طويلة على 6. هلاحظ هنا ان هو بدأ يسمح لي ان انا اعدل الساعة والدقيقة. وهنا اقدر اتحكم في الكالندر الويك اندز بتوعي. بغير بالاسهم في كاستم وفي 5 دايز ان هو بيعمل جمعة وسبت اجازة، او يوم الجمعة فقط اجازة، او جميع ايام الاسبوع ايام عمل. او بدوس على كاستم. تقدر تتحكم منه في المنبه هيرن كل يوم ولا لا. فالديلي الارم اون يوم السبت، قلت له اوف هتلاقي يوم السبت اتشال من تحت. عملت له اون هيظهر. يوم الحد اون اوف، يوم الاثنين اون اوف. فانت تقدر تتحكم في كل يوم ايام الاسبوع. طبعا لو بصينا هنا على الايكون هنلاقي ظاهر جنبها 5 و6 اللي هو الكاستم مود. تقدر تتحكم عن طريق الست وعن طريق الاسهم اب وداون كل يوم من ايام الاسبوع اذا كان منبه العمل هيشتغل ولا لا.
اقدر اتحكم في التون بتاع المنبه زي ما احنا اتفقنا، صوت المنبه. في اصوات كتير وصوت المنبه او الساعة واضح وعالي. ما شاء الله، يعني الصوت عالي واقدر ان انا اعليه اكتر، يعني انا مخلي الصوت واطي شوية. بعد كده اقدر اخش على اللغة بتاعت الواجهة، سواء ان هي انجليزي او عربي، هما دول المتاحين فقط. بعد كده اقدر اتحكم في الكالندر المعروضة او التقويم، هل هو ميلادي او هجري. اقدر اتحكم في درجة الحرارة المعروضة، هل هي سيليزيوس ولا فهرنهايت. الفورمات بتاع الساعة، هل انا عايز 24 ساعة ولا 12 ساعة، ويظهر لي الاي ام والبي ام. طبعا انا بحب ال 24 بالنسبة لي ادق. الشاشة هنا بتحكم فيها في اللي بيظهر لي في وقت الصلاة او وقت الاذان وما بعده. اما بعرض التوقيت بتاع الاذان فقط اللي هو اذان تايم، يظهر ليك فاضل كام دقيقة حتى الاذان القادم في حدود النص ساعة، وبعد الاذان بيظهر لك ان الاذان كان من حوالي كام دقيقة. الموضوع ده بيبقى مفيد في حالة ان انت عايز تجهز نفسك قبل الاذان، ان الساعة بتظهر لك فاضل كام دقيقة على الاذان. وبعد الاذان تقدر ان انت تحدد الاقامة هتبقى امتى، فتقدر تعرف ان هل الاقامة بعد 10 دقايق، هل بعد ربع ساعة، فبيبقى ظاهر لك زي ما انتوا شايفين على الشاشة قدامك. وفي المود الثالث اللي هو الالترناتيفز، ان هو يغير ما بين توقيت الصلاة ل 12 3 دقايق وما بين الاذان كان من كام دقيقة. طبعا ده كذا دقيقة بعد الاذان وليس قبله. ندوس على ست. الاذان، هل انت عايز الاذان اون واوف، ان هل انت عايز الاذان يشتغل للصلوات المختلفة ولا لا، الظهر، العصر، المغرب، العشاء، تقدر تتحكم فيهم كلهم. التقويم، عايز اسلوب الحساب بتاع الصلاة. بطبيعة الحال المدينة اللي انا فيها هي الرياض بالمملكة العربية السعودية، فطريقة الحساب المعتمدة هي تقويم ام القرى. هنلاحظ ان انا ممكن اغيره، وممكن استخدم اللي هو المسلم ليج، الاتحاد العالمي للمسلمين تقريبا. اسنا ده اللي هو رابطة المسلمين تقريبا بأمريكا الشمالية، نورث أمريكا. تقويم الحنفي اللي هو الجامعة الإسلامية بكراتشي، وهيئة المساحة المصرية أو إيجيبت. أو الفيكسد، العشاء بيبقى 1.5 ساعة من بعد المغرب أو بعد غروب الشمس، والفجر بيبقى 1.5 ساعة قبل شروق الشمس. تمام. فطبعا انت عايز تختار الحاجة بتدوس على set، او مثلا لو عايزين نشوف كاستم هتلاقي هنا ام القرى، المسلم ليج، الحنفي. ده المتاح للرياض على ما اظن. تمام. فهو بيقول لك الدقايق تقدر ان انت تتحكم فيها حسب المانيوال. طبعا عشان كده انا بحب دايما استخدم الديفولت اللي هو الام القرى. السيفتي دي خاصية الاوفست، ان النهاردة الفجر مثلا لو الساعة ظهرها برقم مش مظبوط، فانت تقدر تتحكم ان انت تعدل التوقيت بتاع الصلوات، كل صلاة على حدة بعدد من الدقايق بلس او ماينس، زيادة او نقصان. نفس الموضوع لكل مواقيت الصلاة، انه هيزود لك عليها دقيقة او ينقص منها دقيقة. تمام. التوقيت الصيفي، هل في عندك توقيت صيفي ولا لا، بيزود ساعة او ينقص ساعة، ويظهر لك علامة التوقيت الصيفي. ده اتجاه القبلة بالنسبة لمدينة الرياض. كده ده المون ايج او التاريخ الهجري، فمعنى كده ان احنا في اليوم 8 من الشهر الهجري، وان عدى تقريبا 3 ساعات من يوم 9. وده الويب سايت بتاع الفجر اللي هو موقع ساعة الفجر لو حبيت تنزل المانيوال او اي شيء. ودي حالة البطارية، هي البطاريات الحمد لله جديدة، فهو ظاهر لك ان هي فول. تقدر ان انت تعرف الستاتس بتاعتها ان هي 3.1 فولت. تمام. طبعا انت تقدر تتحكم في الخصائص اللي تشتغل وما تشتغلش من ظهر الساعة
زي ما احنا اتفقنا. يعني انا لو قفلت السنوز، قفلت منبهات الصلاة، وقفلت المنبه اليومي، هلاقي الايكون بتاعت الحاجات دي كلها اتشالت، ومش هيبقى ظاهر غير المنبه او الاذان بتاع الصلاة فقط هو اللي هيشتغل بإذن الله. لو حبيت ان انا اتحكم في صوت الاذان، بدوس على ست مع صوت الاذان، هيظهر لي اذان مكة مع صوت بتاع اذان مكة. عايز اغيره، دوس المدينة. اقدر طبعا اتحكم من ورا. القدس، ايجيبت، اذان مصر، اذان الرياض، أذانات متنوعة او راندوم او اذانات متنوعة، ان هو كل صلاة بيختار اذان مختلف. فاحنا لو ظبطناه على اذان مكة ودوست ست أذان مكة، يبقى كده اختار اذان مكة لكل صلاة. ده كان استعراض سريع للمزايا وكيفية الضبط بتاع ساعة الفجر CT01 الإصدار الجديد. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.